عنوان قصتنا في هذه الليلة لا حول ولا قوة إلا بالله. هي قصة فتاة تربت تربية طيبة صالحة، حفظت كتاب الله جل وعلا وهي صغيرة، والدها ووالدتها على الفطرة والإيمان، أعرفهما، أرى فيهم الصلاح ونور الوجه، يصدق فيهما أي في الوالدين قول الله جل وعلا وكان أبوهما صالحا. وهي فتاة هي الأخرى تربت على الصلاح والإيمان منذ نعومة أظفارها على الطاعة وحفظ القرآن والقرب من الله جل وعلا. لبست الحجاب دون سن البلوغ، وتخرجت في إحدى الجامعات، وكثر خطابها وهي تستحق، فقد رزقها الله جل وعلا من جمال الخلق والخلق ما يجتذب الخطاب إليها. ولكن كما يحدثني أبوها يقول دخل إلى بيتنا أكثر من 25 خاطبا، 25 خاطب يجلس وهو قادم إلى البيت موافق ابتداء لما سمعه من أخلاق البيت ومن صفاء ونقاء وخلق وخلق هذه الفتاة، كل الصفات اللي انت عاوزها. بمجرد أن يجلس إليها في جلسة القبول كما يسمونها فينظر إليها حتى يقوم ويخرج من البيت ولا يرجع. حدث هذا أكثر من 20 مرة، وكنا مستغربين حتى قال الناس لنا كم معمول لها عمل. طب حتى لو معمول لها عمل نعمل ايه؟ روحوا للكنيسة بيطلعوه في لحظة. أعوذ بالله، أروح أترك ديني هناك عشان يجي لي عريس؟ طيب روحوا الشيخ، يروح لما يسمى بالشيخ أو لما يسمى بالراقي، فيخطئ أخطاء تقدح في العقيدة فضلا عن الخلق والدين. وإنا لله وإنا إليه راجعون. ماذا يصنع؟ تقول حتى تقدم لها أحد أقربائها وحدث له كما حدث للباقين. دخل وهو يعرفها، عرفها أصلا، ويعرف البيت ويعرف صلاح أهل البيت، ودخل ولما جلس معها تكرر نفس الوضع، قام وانصرف ولم يرد ولم يرجع. قال فذهب أبوها يخبرني، قال فذهبت إليه وقلت له يا ابني صارحني لماذا خرجت ولم ترجع؟ فإن كل من كان قبلك فعلوا فعلتك، بس أنت قريب مني قل لي. قال له يا عمي أنا عارف أنك ناس أفاضل، ناس طيبين، وناس يعني أي حد يتمناكم، ولكن أول ما دخلت وجلست معها إذا برأسها يتحول إلى رأس بقرة، أنظر إلى بقرة تخرج لسانها أمامي، ومنظرها قمة في الرعب يخوف. فانتفضت وخرجت، ولعل هذا هو الذي حدث مع كل من كان قد سبق. وبالفعل عرف والدها أن بنته عمل لها كما يقولون عمل، يعني سحرت، سحر الصرف أو سحر التفريق أو غير ذلك، سحر حتى لا تتزوج. ماذا يفعل؟ يريد أن يسلك أي باب، 25 خاطب ولا يتقدم لها أحد. فاستشرت أمها نعمل إيه؟ نروح لمين؟ قالت له نروح لله. عارف الرجل اللي بيقول واحد جه يسألك يقول لك هل تعرف أحدا مستجاب الدعوة؟ أنا عايز حد يدعي لي دعوة تستجاب. تعرف حد مستجاب الدعوة؟ قال له الرجل لا، ولكني أعرف من يستجيب الدعوة.
فهمتوها؟ أنا ما أعرفش حد بدعوته مستجابة، إنما نعرف اللي بيجيب الدعاء نفسه سبحانه وتعالى. هيا نذهب إلى الله. نعمل إيه؟ مجرد عرف الخبر، اتفق الرجل مع امرأته ألا تمر لحظة في الليل إلا ويرفع فيها دعاء لله جل وعلا. وزي ما بقول لك، هذا الرجل وزوجته على الفطرة، ربما لا يحسنون الدعاء كما تحسن أنت. تعرفين الرجل اللي جه للنبي عليه الصلاة والسلام وقال يا رسول الله علمني دعاء أدعو به فإني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. يعني قول لي دعاء، أنت بتقول دعاء أنا مش عارف أحفظه ولا فهمه. وسيدنا معاذ برضه بيقول دعاء أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة مش عارف أحفظ. أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. مش فاهم، قل لي لخص لك، أنا عاوز دعاء واحد أحفظه وأقوله خلاص. فقال له رسول الله ما تقول أنت؟ طب أنت بتقول إيه؟ قال له أنا أسأل الله الجنة وأستعيذ به من النار. بقول له الجنة يا رب وابعد عن النار، بس دي الخلاصة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم حولها أنا ومعاذ ندندن، هنقعد تلف وتدور، في الآخر إيه؟ يا رب الجنة وابعدنا عن النار. فأنت جبت من الآخر، جبت الخلاصة من الآخر، الجنة وخلاص. حولها أنا ومعاذ ندندن. فالأخ ده على الفطرة خالص، هي رقية شرعية. لو رحت لأي شيخ هيعمل إيه؟ يعمل رقية شرعية، اقرأ يا ابن آية الكرسي، اقرأ سورة البقرة، اقرأ. في الآخر كل ده عشان تقول له يا رب اصرف عني هذا العين، هذه العين، هذا السحر، هذا العمل. فالرجل لا يحسن ذلك، لكن جلس مع امرأته. نعمل إيه؟ قال لها نقعد طول الليل، ما تعديش لحظة، لأن في ساعة في الليل يستجاب فيها الدعاء، ما تعديش لحظة وإحنا ساكتين إلا ونتضرع فيها إلى الله جل وعلا. يرفع من قلوبنا قبل ألسنتنا دعاء إلى ربنا طوال هذه الليلة. طب ندعي نقول إيه؟ جوز لي بنتي، هو أعلم الخير فين؟ اصرف عنها، طب يصرف عنها إيه؟ لا خلاص، أنا كل اللي عنده بقول لي، قعدت أقول لا حول ولا قوة إلا بالله، بس يعني لا تحول عن أي شيء ولا قوة على أي شيء إلا بالله. أنت برضو لا تحول عن المعصية ولا قوة على الطاعة إلا بالله، لا تحول على الفقر ولا قوة على الغنى إلا بالله. وانت في مشروعك تجاري لا تحول عن الخسارة ولا قوة على المكسب إلا بالله. وانت في المعصية لا تحول عن النظر للفتاة المتبرجة ولا قوة على غض البصر إلا بالله. لا تحول عن الكسل والنوم ولا قوة على قيام الليل ولا الطاعة إلا بالله. لا تحول عن الجوع ولا قوة على الصيام إلا بالله. حط بقى دي تحت كده كل دينك. لا تحول عن أي شيء ولا قوة على أي شيء إلا بالله جل وعلا. بقول لي قعدت طول الليل، قلت لها هناخد النص الليل الأولاني من بعد العشاء لغاية الساعة 12، وانت من الساعة 12 لغاية الفجر. قل لي قمت 5 6 ساعات أو 3 4 ساعات كلها لا حول ولا قوة إلا بالله. بقول لي قلت لا حول ولا قوة إلا بالله حوالي 30,000 مرة، بجد حوالي 30,000 مرة قعدت أقول، وأنا كان في ذهني إني أكمل لغاية 70,000. هو بيقول لي كده، بس كل اللي بقوله لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني يا رب حول عنا هذا وقونا على ما يرضيك. يقول ثم أيقظت امرأتي، لا والله ده قبل ما يوقظها، بيقول لي وأنا أذكر الله جل وعلا هكذا من كثرة الذكر أخذتني سنة من النوم. قاعد لكن كده وبذكر ربنا غفوة. يقول لي قمت من النوم على رؤيا طيبة. قال رأيت أن سحرا معمولا لابنتي موجود في مكان مهجور معين، أرض مخرابة ما بين في حتة بعيدة، مدفونة في وسط الخرابة تحت حجر معين سحر. بيقول لي قمت من النوم الساعة 1 بالليل في الظلام الدامس والجو موحش. بيقول لي ما استنيتش للصبح، قمت جري، رحت لوحدي في هذا المكان الخرب
لا قلقان من كلاب ولا خايف من هوام ولا من أي حاجة، ورحت لهذا المكان اللي أنا شفته في المنام، لقيت الحجر اللي شفته في المنام رفعته وحفرت، لقيت السحر اللي شفته في المنام أبطلته. تقدم الخطاب إلى ابنتي في خلال شهر كانت في بيتها مع زوجها، وعقدت لها أنا بنفسي عقد زواجها في خلال شهر. أسبوع واحد من بعد العقد كانت خطبت، وشهر كانت تزوجت، ورزقها الله جل وعلا بالأولاد. لا حول ولا قوة إلا بالله.